جو بونس كو عقلت عليك في ايامات الاولين الا بقيتي عاقل. في 2011 2012 الا بقيت عاقل، كنتي في واحد البادي ويت اللي بادي ويت، ولكن واحد النسبه ديال الفات ديالك كانت طالعه في لو فوالا كور. جو ديغي اكزاكتومون. واحد في il dépasse les 22% les 23% بحال هكاك. غادي تكون في 17 18 بحال هكا، اوكي. كانت تقريبا 90 كيلو بالنسبه للمترو، مترو 73 متر 74. اوكي يعني دونك ماس بالنسبه علاش للطوله ديالي، ها جو بار بالنسبه للطوله ديالي. تو ديسيدي انك تنزل داك البادي فات، وانك تبقى لين اكثر من انك تبقى يعني، حيت انا كنعقل عليك يعني كتدخل وي وي. لاصال تبارك الله توفيق، داك الحزام بحال هكا ديال باقي النايجيه. باقي. بيان سور بيان سور بيان سور. مي زعما كنقول حيت كاين دي بيرسون اللي عز عليهم داك اللوك ديال جاكت، كيكون طافي وجهه عامر يعني ما كيكونش يعني الا حيدتي التيشيرت كتبان بيان سور عندك الكرش، ما فيهاش. مي بون دابا نجاوب. علاش اختاريتي السويتش، وعلاش اون بيرسون حتى هي تختار دير هذا السويتش؟ فوالا اولا هذاك اللوك اون بو لاكسبتي في العامين 3 سنين الاولى، كتبني لا ماس مسكولار ديالك سورتو انت ناضي ضروري شويه د الفات. مي مهم. هذاك اللوك الا بقيتي غادي فيه غير المشاكل. اولا تتحس براسك ثقيل. ثانيا هيفي بريذينغ، التنفس ديالك تيصعب. علاش؟ حيت انت هاز واحد الوزن اكثر من لو كور ديالك كيفاش مصاوب. مهم. داكوغ؟ يعني كتستهلك الانرجي غير باش تحرك، كتستهلك الانرجي بزاف. يعني صحيح. دغيا انا اوغوزمون كنت سبورتيف، جا جيغي جو بوفي كوميم ندير لي زاكروباسي ديالي داكشي بهذاك الويت، ولكن سيتي با براتيك. دوزيامون في الحوايج ولا عندك واحد المشكل. مثلا كان عندي مشكل في السروال، الكوع ديالي واحد لقيتها كبروا بزاف، كنت 90 كيلو 92 ناتوريل. كل شهرين ثلاثه خصني نبدل السراول، كيتقطعوا ليا بداك الاحتكاك وكيطيبوا لك جنابك. وانت ماشي اي اف بي بي برو. كون كنتي اي اف بي بي برو وكتخلص كتضرب الملايين صحاح من صبار اخويا على داكشي، وانت يا انسان عادي او لا انسان اتليت مهم. ناتوريل عندك حياتك، تو ني با بروفيسيونيل في السبور، اخويا علاش معذب راسك؟ ياك؟ ثانيا في لولوك، في الحوايج هذوك ملي كتكون هاز شويه ديال البودي فات، ملي كتلبس مزير تقدر تبان عايب. الكرش راه جناب. كتبان من الفوق، اللي شاف كيقول هذا راه مضوبي، ولكن اون فوا تعرف فين هي الفورمه. والجماليه ديال الفورمه هي الكرش، هي السنطه. الجماليه ديال الفورمه الشوفه هي وي السنطه. وي وي جو كونفيرم سا. عندك الكرش داخله، راه ما تحتاجش تكون عندك دي زابدو مشرقين، يكون عندك ليلي. والكرش انا في ديك الوقيته فكرت، قلت هاد لو لوك وي وصلت فيه، بنيت اون ماس ميسكولار. مهم. مهم. نرجع نهبط باش نولي خفيف، نولي بلو رابيد وبلو براتيك بالنسبه لي الحياه ديال شاك جور. وفي اللباس تبان زوين، وإلا تعريتي مشيتي مع صحابك تعريتي على في لابلاص تبان مزيان. وي وي. يجيب لك واحد فيه 65 كيلو وغير مقاد شويه من الكتيفات، من الصدير شويه، عنده لي زابدولالين زوينه في الشوفه، غادي يبان لك احسن من واحد فيه 100 كيلو كرشو خرة دايره بحالك. واخا نورمال. يكون عندك كتفو قداك والبيسيبس قداك، في الشوفه الاي ديالك غادي يمشي عينك غادي تهرب اللوناني. وي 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 وي. هذه لا فيزيون ديالي. دونك انا في ديك الوقيته جي ديسيدي، قلت وصلت لواحد لا ماس ميسكولا بنيتها طبيعيه، بارا دابا نهبط ونحافظ على داك اللحم اللي عندي، ونبقى في واحد لو لوك براتيك مزيان اي سورتو صحي. حيت الفات بزاف راه تيخلق لك مشكل ديال الديابيت افيك لو طون والكوليسترول. وراك كتعرف حداده في لي صال فايتين 40 فيهم السكر عندهم هذا المشكل، وكتلقاهم لك نورمال عندهم. نورمال نورمال. وي وي. جو تروف كو سي اون بون شوز، يعني كنشوف كو حاجه مزيانه كتبان لي انايا ان انا عندي واحد شنو نقول لك، واحد لابروش كنسميوها شنو هي بالعربيه انورثودوكس، يعني مخالفه لداك الشيء اللي كاين المعتقد حاليا، العام على او التعقيد العام التقليد ديال او خصك التقليد. تماصي تفيني تماصي تفيني تماصي تفيني. انا جو سوي كونتر، ما كنقولش انا هادشي اللي كيديروا الناس انه غلط، مي كتجيني كو طونك انت ناتوريل، هذه كنأكد عليها في الاول. وثاني حاجه، ممكن انك توبتيميزي توصل 90% لداكشي اللي كنت توصل له، كنت كتماصي وتتفيني وكتعذب. لاحظتي على واحد البادي فات اونتر واحد 10 ا 15 17% العام كامل وانت كتبني. بغيتي واحد النهار دير فوتوشوت انت راسك عجبك الحال، ممكن تهبط تخدم على واحد توتالمون.
6 ويك مثلا دايت ولا 5 ويك الدايت والكارديو تنزل واحد دغيا طلع بيناتهم. يعني انا ديك لو سيكل ديال الدراري وفتره التضخيم فتره التنشيف ما كتدخلش ليا لراسي. ميم لي زاتليت اللي كنتي كتشوف دابا حاليا لي زاتليت الكبار مثلا كندوي على مثلا على البطل ديال مستر اولمبيا حالي مثلا براندن كوري. براندر كوري كندوي على فيل هيت كندوي على بيغرامي خصوصا بيغرامي كتشوفهم كاملين في الاوف سيزون ديالهم يعني ملي كيكونوش طالعين راه ما كيديباسيوش 20%. يعني كيحيد كتلقى الفينز ريلاتيفمون كتلقى الفينز شحال هذيك كنتي مثلا كتلقى لي بريست كيفن ليفروني روني كولمان كتلقاهم غلاط جاي هادشي ما بقاش خدام هادشي كيضر لا سونتي. وفريمون لا ماسيتي وفينيتي ولا لا حافظتي على واحد البادي فات معين وفينيتي غير شويه اولا ساهله انك تفيني ما تبقاش ترون راسك في الدايت حيت ملي كتكون طالع في البادي فات بالنسبه ليا معدتك كبيره ما فيهاش كتاكل بزاف يعني غتلقى مشكله في الريجيم مشكله وقت كبير باش تطيح. تروازيامون كتجيني ديك 5% و 3% اللي تزيدك لا ماس فينيسيون ممكن تساكريفيا بانك تحافظ على واحد مثلا واحد البادي فات ديال 15% كتجيني هي الهيلثي لو كور كي فونكسيوني مزيان حتى كتلبس تيشيرت ما كيبانوش الجناب الكرش ما كيبانوش السكس باكس ما كيبانوا لي في كيبان الويس هو هذاك وكتبقى تفونكسيوني مزيان. انا كتجيني احسن من ديك اللعيبه ديال اجي مثلا انت فيك واحد البادي ويت اجي نفوت 20% 20 كيلو عليه ونقص عاوتاني ب 20 كيلو ونزيد ب 20 كيلو كتجيني سي اون ابروش اللي كتضيع الجهد اكثر من انها كتنفع. جو في روبوندير على هذا لو ميم سوجي. بالنسبه لواحد ناتي وعنده 4 سنين الفوق ديال الحديد يعني 4 سنين 5 6 10 15 20 الرينج هو ما بين 10% بادي فات 16 17 15 سا ديبون لو كور على حساب حيت كل واحد ولا ديستريبيسيون دو غريس على حساب لا فيزيونومي ديالو وعلى حساب لي جين ديالو على صحته على صحته كاين اللي 10% ما تجيش معاه بحالي انا كاين اللي في 10% تيخوا ما تيبقى فيه والو وسيرتو الناس الطوال خصو يكون فايت 10% باش يبان عامر حتى في صحته لداخل كيحس براسو ديما فابل اكزاكتومون. لا ناتي انا تنقول ليكستريم هي 10% 9% وما تقدرش تبقى فيها ديما صحيت كتدبل كتخوى يو ميلت بلونجلي يعني كتذوب. وبيان سور ما يكذبش الواحد على راسو يقول لك انا ناتشورال غادي نشف غادي نشريدد. انا ما تنامنش بها حيت اون فوا غتولي شريدد غتولي بحال العبد البوكس فيك 50 كيلو راك هذوك هما شريدد ولكن راه بحال هكا طير. الوغ ضروري واحد شويه ديال الفات بالنسبه للناتي وراه حتى البرو عندهم واحد شويه ديال الفات وكيف ما قلتي ما بقاوش تيمشيو داك البولك الديرتي بولك القديم ما بقاوش تيمشيو ليه. ولات لا طوندونس جينيرال في هاد 5 سنين الاخرانيه سورتو ولا كلين بولك شويه يعني تيبقى محافظ على واحد سيغتان شيب وي شويه ديال اللحم باش يقدر يتحكم فيه. كتحافظ على واحد اللين بادي كيف ما قلنا اللين بادي كتبقى عليه العام كامل.